ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم سارة عبد العاطي، وهنعمل النهارده مع بعض صينيه كيكه يا جماعه. اولا هي في الخلاط، ثانيا تنفع تبقى كيكه اسفنجيه من كتر انها هشه جدا جدا وتحفه. شايفين المسام بتاعتها ضيقه ازاي، وشايفين هشه وطريه ازاي، رهيبه من غير لف ودوران. وحاطط في المكونات معايا خلاط، حطيت فيه 4 بيضات، حطاهم من بره التلاجة واخدين درجة حرارة الغرفة. كوباية شاي صغير اللي في 50 ديت، شايفينها دي بقى هملاها 3 مرات من السكر. تمام، يبقى انا حطيت 4 حبات من البيض في الخلاط بدرجة حرارة الغرفة، واستخدمت كوباية الشاي بتاعت الصغيرة مليتها 3 مرات سكر. ويستحسن السكر يكون لونه ابيض عشان يفرق في شكل الكيكة. عندي هنا كوبايتين من الحليب اهو زي ما انتم شايفين في الخلاط، كله مع بعض في الخلاط طبعا. وعندي هنا بقى كوباية الا ربع من الزيت. تمام، حطها برضو في الخلاط. وحطيت ايه بقى، ما ننساش طبعا 4 باكت فانيليا لكل بيضة، 1 فانيليا. وعندي معلقتين كبار من الخل. نعمل ايه بقى، نقفل الخلاط ونضرب المكونات دي كلها ضربا مبرحا حلو جدا جدا مع بعض في الخلاط، حبة حلوين كده لحد اما لون البيض يبقى افتح ويمتزجوا حلو قوي قوي مع بعض. دايما شايفين، اظن مفيش اسهل من كده. احط بقى الحله بتاعتي، انزل فيها الخليط بتاعي بعد ما اتضرب كويس قوي. وبعدين هجيب الدقيق. بصراحه الدقيق انا بحطه بالنظريه، حطيت عليه باكت من البيكنج باودر، وهوريكم سمك الكيك بيبقى عامل ازاي. اقلب كويس جدا جدا دي مع البيكنج باودر، واحط بقى على الكيك بتاعي الخليط السائل اللي انا عملته، وانا هقلب بقى بالمضرب كويس قوي. شايفين، اظن واضح السهولة والبساطة، وبجد طعمها خرافة وطرية جدا جدا وهشة جدا جدا. كيكة اسفنجية لا يعلى عليها. حطيت اهو زي ما انتم شايفين، حسيت انها لسه محتاجة شوية دي كمان، زودت شوية على اللي كانوا في الطبق. هوريكم بقى دلوقتي اهو. نقلب كويس قوي قوي، الخطوة دي مهمة طبعا. انا هنا ولا نخلت الدقيق ولا اي حاجة، مش محتاجة اصلا. شايفين القوام هنا كده ايه، اخر حبة هم معايا. هوريكم بقى تبقى تنزل خط لما اشيل المضرب كده، الكيكه تنزل زي الخط كده معايا اهو. شايفين القوام عامل ازاي اهو، كده بقت تمام وزي الفل، جاهزه معايا. هجيب بقى الصينيه بتاعتي، هات هنا سمنه كويس قوي من كل حته عشان ما الكيكه بتاعتي ما تلزقش. طبعا انا مشغله الفرن من قبل ما ابدا. تمام، خطوه مهمه جدا جدا قبل ما ابدا الشغل في الكيكه اصلا ببقى مشغله الفرن على درجه حراره متوسطه 180. هعفرها حلو بالدقيق اهو زي ما انتم شايفين. دي مهمه طبعا الخطوه دي جدا اهو، من على الجوانب ومن كل حته. هنفضها بقى كويس، وابدا بقى ايه، اجيب خليط الكيك بتاعي واحطه في الصينيه اهو زي ما انتم شايفين بالشكل ده. يا سلام يا سلام، بتتملي 3/4 الصينيه. تمام اهو بالشكل ده. ههد بقى الصينيه كده واتاكد انه الكيكه متساويه في كل الجوانب بالظبط كده، وهدخلها بقى على الفرن. اختبرها، طلعها بالسكينه. تمام، خدت تقريبا نص ساعه. اول ما تحمر من تحت بولع الجريل من فوق تاخد وش. تمام، قطعها بقى مع بعض. ولو درجه حراره الفرن بتاعتي سخنه كويس جدا ممكن تحمر من فوق، ما تحتاجش ان انا اولع الجريل. تمام، اختبرها بالسكينه، السكينه تطلع نظيفه كده تبقى استوت. نطلع بقى مع بعض. يا سلام يا سلام، مش قادره اقول لكم. شايفين اللون؟ طيب شايفين مسام رفيعه ازاي، مفيش فراغات في الكيكه؟ طيب هوريكم بقى من جوه. بص طريه ازاي. اولا حته سفنجه يعني، مش يعني انا مش قادره، الصوره بتشرح. شايفين مسام رفيعه ازاي، مفيش فراغات في الكيكه، مستويه ازاي من فوق مستويه ازاي من تحت، هشه ازاي بجد يا جماعه. اهي شايفين الهشاشه تحفه رهيبه. اعملوها بجد بالطريقه دي، وانا متاكده مليون في الميه ان انتوا هتعجبكم جدا جدا، ومش هتبطلوا تعملوا الطريقه دي، هتعتمدوا الوصفه دي بالظبط. تسلم ايدين ست الكل والله، تحفه. عايزه اوريكم بقى الكيكه تاني يوم الصبح كانت عامله ازاي. شايفين سلايدز بتقطع ازاي، اسفنجيه فعلا تنفع لاي تورته. متاكده ان انتوا لو جربتوها هتعجبكم جدا جدا جدا. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، واشتراك في القناه. كانت معكم ساره عبد العاطي، والسلام عليكم.